من التراث الفلسطيني القديم كعك فلسطين أو أساور فلسطين. يا رب عقبال ما ناكل هيدا الكعك بفلسطين. لنحضر للتمر، تمر، بهار كعك وزبدة، بنخلطن وبنشكلن roll. للعجينة كيلو طحين مع سميد فرخة، سكر powder، حليب powder، حبة البركة، شومر وينسون حمصتن، والسمسم كمان حمصته بيعطوا طعمة أطيب. منضيف الخميرة ومنقلب المواد الجافة سوا. منضيف السمن الحيواني مع زيت الزيتون ومنضيفن فوق المواد الجافة. منفرفكن لنتأكد إنه الطحين شرب كل كمية السمنة. بهالمرحلة حنضيف ماء اليانسون ومنقلبن سوا لتتشكل عنا عجينة طرية، بس نشكلها بهيدي الطريقة ما بتشقق معنا ولا بتفت. منقطعن قطع ومنمدها بهيدا الشكل، منحشيها بالتمر ومنسكرها ومنلفها roll لحتى تتشكل عنا اسوارة. منصف الأساور على صينية ومنخبزن على 200 درجة مدة 10 دقايق أو لحتى ياخدوا هيدا اللون الحلو. هيك أساور فلسطين بتكون جاهزة. يا رب عبال ما نسمع خبر يفرح قلوبنا كلياتنا، والنصر القريب إن شاء الله لفلسطين.